الحمد لله. قد حرك الأخ سعيد الجامفوري بخطبته سواكن القلوب، وأحيا موات النفوس، وهزأ جوامد العقول، وذكر الأمة الناعسة مسؤولي. والآن أنا أدعو الأخ نديم السنجري أن يأتي ويستعرض الأحوال الكريهة والظروف القاسية التي تمر بها ديارنا العزيزة، يتعرض لها كل فرد من أفرادها ويشاهدها بالعيان. ففي هذه الظروف تزيد مسؤولية المثقفين نحو بلادهم أن يتقدموا ويتدبروا ويطلبوا الحل للخلاص من القضايا التي شملت البلاد. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، أحمده وأتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تقدس وتعالى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله بعثه ربه بالحق والهدى، وصلى الله عليه وعلى آله وأزواجه أهل الخير والتقى، وعلى أصحابه مصابيح الدجى ونجوم الهدى، والتابعين منهم بإحسان في الآخرة والأولى. أما بعد، فإنه يشرفني ويسعدني أكثر مما يصدني أن أتحدث إلى هذه المجموعة الطيبة، إلى هذه المجموعة المختارة والصفوة من العلماء والمشايخ والأساتذة والقادة الدينيين. إني أحار في نفس الوقت بماذا أتحدث إليكم وأنتم الحمد لله ممن يستفاد منهم. سيدور حديثي حول الموضوع الهام، خطر كبير للبلاد ومسؤولية العلماء نحوه، في ضوء دراستي وفي ضوء سياحتي وجولتي في القرى والأرياف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله سبحانه وتعالى: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم. أحبائي وزملائي، لقد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم، وهي زاخرة بمعان غزيرة من الحرقة والقلق والحماسة والقوة والحقيقة. أعترف بأني لا أستطيع أن أترجمها، ولم أزل متعلما للقرآن الكريم ودارس اللغة العربية بفضل الله، إنما تحمل الآية من معان يصعب على نقلها إلى لغات أخرى. زملائي في الجامعة، يبين الله سبحانه وتعالى لماذا لم يكن في الأمم الماضية أولو غيره ممن يحملون شعورا ضئيلا بأمراض المجتمع، وكان في قلوبهم إحساس وتفكير نحو الإنسانية التي تعاني من الفساد المختلف والدمار الواسع في الأرض، إلا أن قليلا منهم قاموا بهذا العمل فأنجيناهم. أما الآخرون فقد انجرفوا في التيار العارم، بدأوا يتمتعون بوسائل الترف والبذخ ويكسبون منافع كثيرة لأنفسهم، ويتوافرون جميع الإمكانيات لتخريب بيوت الآخرين والمرور على جثثهم. يا أزهار المسلمين المحمدية، إن إصابة الإنسان بالأمراض ليس غريبة، وإن انهيار الصحة ليس خلافا للفطرة الإنسانية، بل هذا نوع من علامة الحياة. كذلك الإنسان هو الذي يخطئ، فليس هذا مبعث قلق شديد ولا حاجة لليأس والقنوط منه.
بل الذي يبعث على القلق والاضطراب أن يفقد الرجال الذين يقاومون الأوضاع الفاسدة ويتعرضون لدحض القوى الطاغية ويخاطرون بتسهيلاتهم وإمكانياتهم. هذا هو القلق. أحبائي وزملائي، لقد أصيب الناس مرات كثيرة بسوء النية وتعرضوا للقوى المفسدة للجماعة أو القيادات أو واجهوا المؤامرات. كانوا يبدو أن الإنسانية في احتضار وتكاد تلفظ النفس الأخيرة، لكن التاريخ يشهد أنه كان في كل زمن رجال قاوموا الفتن بكل جرأة وناضلوا القيادات الخاطئة وخاطروا بأنفسهم. إن الحضارة الإنسانية الموجودة حتى الآن ليست تسلسلا سلاليا، بل إن امتداد الخصائص الإنسانية ظل موجودا في كل عصر، فإن الأحاسيس والعواطف الإنسانية والقيم العليا وقوة التضحية والجرأة والهمة لبقاء التعاليم الإنسانية وازدهارها كلها مدين للرجال الذين قيدهم الله لمقاومة الظروف الفاسدة، فتحدوا العصر وبذلوا كل رخيص ونفيس في هذه الأوضاع حتى غيروا في بعض الأحيان مجرى التاريخ. فالإنسانية باقية وحية بفضل مثل هؤلاء الرجال، وهذا من ثمارهم الذين بذلوها في معترك الحياة ناسئين مصالحهم الذاتية، وألقوا أنفسهم وأسرتهم وأجيالهم في خطر وغيروا تيار الأسرى، فاغتر حقل الإنسانية بمساعي وتضحيات هؤلاء الأبطال المغاوير. إخواني في الدين، إذا هذه حقيقة مسلمة، إذا أصيب حقل إنساني بالانحطاط الخلقي في أي زمن أو تعرض لمؤامرة إنسانية أو قوة مفسدة، قام صنفان من الناس المثقفون والعلماء، هذان الصنفان من الناس يسري إليهم الفساد في النهاية، ويشهد التاريخ والقياس والعقل السليم بأن الفساد يتصبب إلى طبقة العلماء ثم المثقفين، وإذا دخل فيها الفساد كاد هذا المجتمع أن يتشتت شمله. يا شباب المسلمين الغيورين، فالحاجة ماسة إلى أن يقوم العلماء والمثقفون وإلى أن تخرج جامعاتنا ومؤسساتنا ومعاهدنا رجالا يصونون الحقل الإنساني. إني أخشى أن مؤرخ المستقبل إذا سجل تاريخ هذا الحقل الإنساني الذي نتنفس فيه أن يكتب أن هذا الحادث الكبير وقع في عصر العلوم ومراكزها التي وجدت في هذه البلاد، مثل دار العلوم ديوبند، ومظاهر العلوم سهرنبور، ودار العلوم لندوة العلماء، ودارنا هذه. فالواجب علينا أن نقوم بمقاومة هذا الفساد والخيانة وعدم الموضوعية والدشوة والاكتناز وإيثار أولي الأرحام والأقارب على الآخرين وقسوة القلب والوحشية وسفك الدماء الذي يستمر صباح مساء، وأن نكون سدا منيعا لوقف فساد وضياع هذه البلاد. يا شبان الأمة المحمدية، إن الهند تمر بمرحلة عنيفة، فيتحتم على المثقفين والمتعلمين وفضلاء جامعاتنا ومؤسساتنا أن يتحملوا هذه المسؤولية، وهذا المجال للمثقفين والعلماء والرجال المخلصين
الذين ليست لهم أدنى علاقة بالمصالح السياسية والأحزاب السياسية، وإن التاريخ لحافل بذكريات هؤلاء الرجال المخلصين الذين صدقوا. والله كان عملنا مؤاساة وإخلاصا وابتغاء لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. يا شباب المدارس الإسلامية، هذه حقيقة لا بد أن يدركها شبابنا، خاصة أن هذا الوقت ذهبي وثمين جدا. يأتي مثل هذه الأوقات الذهبية في تاريخ البلدان والأمم في قرون متطاولة، وقد أتاح الله لنا هذه الفرصة الثمينة. نشكر الله على أنه خلقنا وإياكم في هذا العصر. إني أبارككم وأبارك مسلم الهند، وأبارك جميع الرجال المحبين للخير والجماعات المؤسسة للإنسانية والعقول المفكرة في صالح الأمة، بأن الله خلق هؤلاء في عصر ووفر لهم هذه الفرصة التي لا يستطيع سلفنا أن ينالوا بعباداتهم ومجاهداتهم وبلياليهم ساهرين ولا بنهارهم صائمين. توافرت لنا هذه الفرصة، إننا نستطيع أن ننقذ هذه البلاد من أفواه الثعابين خدمة صالحة للإنسانية واستماتة لأنفسهم. أيها السادة، أقول صراحة بدون اعتذار، إني قد درست التاريخ دراسة عميقة. لا أدري أن المجتمع الهندي ابتلى بخطر مثل ما ابتلى به الآن في ظرف 40 أو 45 عاما. لن أعتذر من هذا القول، هذه حقائق تاريخية، لكن لم تضعف روح الهند وضميرها بحيث أنه ترك العمل والتوقف. أيها الإخوة في الله، ولم يأت في تاريخ الهند عصر تحمل فيه سكانها الفحشاء والظلم والاضطرابات الطائفية بكل سهولة كما يتحملونها الآن، ووقعت الهند فريسة لمئات من المصائب، لكن الضمير الإنساني للهند ظل حيا ويقظا، لم يترك عمله ونشاطه أبدا. أيها المستمعون الكرام، وإن الخطر الأكبر الذي أشعر به هو أن ضمير المجتمع الهندي تعطل نظامه وترك عمله. هذا موضع خطر، لأن الإنسانية ترجو من هذا الضمير رجاء، وإن خير هذا العالم وصلاحه منوط به. فإذا كان الضمير حيا وجد نورا من الله ووجد غذاء من الأنبياء، فلا يصاب بعبادة المال وعبادة المنصب، وينجز الأعمال التي قصرت عنها الحكومات الكبيرة المترامية الأطراف والجنود المجندة. انظروا أن الذين كانوا يحملون الضمير الحي والضمير الصالح المتحمس كدسوا أعمالا ضخمة وخدمات كبيرة. هؤلاء العلماء وأسلافنا الصالحون ماذا كان عندهم وما قيمة الكنز الذي يحملونه؟ لكنهم أحدثوا مجتمعا جديدا، فبدأ عهد جديد منهم. إخواني البررة، كذلك مجتمعنا اليوم يحتاج إلى شباب يقدمون إلى ميدان الحياة ويصونون البلاد من الفحشاء والظلم والاضطرابات الطائفية والانحطاط الخلقي، ويقدمون نماذج مثالية للإيثار والتضحية، وهو مفترض إلى أن يكون فيه شباب مثل أصحاب الكهف
الذين قال الله سبحانه وتعالى عنهم: وإنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. أحبائي وزملائي، فأناشدكم ألا تضيعوا مواهبكم وفطانتكم وقوة عملكم وصلاحيتكم وبصيرتكم في الأمور الجزئية، بل ابذلوها في صيانة الهند وإعادة القوم إلى العزة والكرامة والسعادة. أشكركم على أنكم سمعتم كلماتي هذه بغاية من الهدوء والإطمئنان وبالجدية والثقة بالنفس كما هو شأن هذه الجامعة. بهذه الكلمات أكتفي. السلام عليكم ورحمة الله.